واو عمي، هاو قلنا 15 يوم باش نزيدو نديرو فيديو، شا تسحقي تاني؟ راهي في خاطري حاجة باغيك تشريها لي. قولي لي وين ما شريتلكش حاجه، قولي لي حاجة تمنيتيها وما شريتها لكش. اه، هذا عندك الصح، jamais. شا ولا هذه الحاجة تاني؟ انت عندك l'auto. اه، هي ومن بعد؟ خاصتني l'auto. شا ولا l'auto؟ كي دايرة l'auto؟ صغيره؟ لا، تاع بصح دير عنها. ما تقولي ليش اللي راهي في بالي. اللي راهي في بالك وفي بالي. وكي دايرة هذه l'auto؟ مارمو سموها ماروتي. وانت بصح مازالك صغيره، اش ديري بها هذه ماروتي؟ اه، راني قريبة ندخل نقرا نروح بيها. علاه انت كي تقري في الجامعه؟ مازالكي، كي تطلعي جامعه نشري لك وحده. يا تجيب لي وحدة tout de suite قلنا. ها صح سيدي، شنو نقول لك؟ قسما بالله يا خوتي لا شريت ماروتي، والله العظيم لا شريت ماروتي. نعيط لها رانيا، رانيا.